في صباح مشمس من صيف يوم السبت 10 يوليوز 1971 تنفس المغرب نسمات احتفال ملكي بدا وكأنه يوم فرح لا يكدره شيء. القصر الملكي بالصخيرات، ذاك القصر الذي يعج بالحياة. كانت المناسبة عيد ميلاد الملك الحسن الثاني، وقد اختار أن يحتفل بعامه 42 في حفل بهيج تهافتت عليه نخبة البلاد وصفوتها. جند كل شيء ليليق بالمقام، موائد عامرة بأشهى الأطباق، موسيقى أندلسية تنساب في الأرجاء كأنها همسات التاريخ، وخدم يهرولون بخطى محسوبة يحملون أفخر ما جادت به موائد الملوك. أكثر من 1000 مدعو بين وزراء وقادة، فنانين وسفراء، جلسوا في حضرة الملك الذي جال بينهم بثقة الملوك، يوزع الابتسامات كأنما يطمئن الجميع أن المغرب آمن، مستقر وممسوك بقبضة حديدية ناعمة. لكن خلف هذا كان الصمت يخفي عاصفة. لم يكن الحفل سوى ستار، وخلف الستار كانت خيوط مؤامرة يقودها جنود بزي الشرف لكن بنوايا الغدر. فما هي القصة الكاملة لانقلاب الصخيرات؟ وما هي الأسباب الرئيسية لاندلاعه؟ وكيف نجا الملك الحسن الثاني بأعجوبة من محاولة اغتياله؟ تتعلق أسباب انقلاب الصخيرات عام 1971 بقادة الانقلاب الاثنى عشر، ومن أبرزهم الجنرال محمد المذبوح الذي كان يشغل آنذاك منصب رئيس الديوان الملكي، واحدا من أبرز الجنرالات التي وضعت الخطوط الأولى للمؤامرة. رجل مطلع على خبايا الحكم وأسراره، يعرف دهاليز القصر، لكنه في الوقت ذاته كان يضيق ذرعا بما يراه من انحرافات وفساد ينخر جسد الدولة. وقد بلغ الأمر ذروته بعد أن أرسل الملك الحسن الثاني في مهمة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، حيث اطلع على معلومات سرية تفيد أن جهات أمريكية رفعت تقارير تؤكد على أن مسؤولين مغاربة رفيعي المستوى متورطون في قضايا فساد كبرى. عندها أحس المذبوح أن كرامة المغرب تداس، وقرر أن يأخذ زمام المبادرة. كان المذبوح يشعر أن محيط الملك أصبح خانقاً، وأن زمرة من المنتفعين أحكمت السيطرة على القرار. وعندما شاهد أن الملك لا يبدي نية واضحة في محاربة هذا الفساد، بدأ في رسم خطة التمرد. إلا أنه لم يكن وحيداً، فقد وجد سنداً في بعض الضباط الساخطين، خصوصاً من هم في الصفوف المتقدمة في الجيش. ومن أبرز هؤلاء الكولونيل محمد أعبابو. كان ذكياً حاضر البديهة، وله قدرة كبيرة على الإقناع والتأثير. سرعان ما لفت انتباه المسؤولين في الجيش، وتسلق الرتب بثبات حتى عين مديراً لمدرسة أهرموم العسكرية. وهناك بدأ فصله الأخطر. في كواليس المدرسة كان أعباب يبني سلطته بهدوء، ويجمع حوله ضباطاً شباباً يغريهم بالولاء ويغذيهم بفكرة أن النظام فاسد، وأن العرش رهينة بطانة لا تستحق الثقة. وقد كان أعباب ينحذر من نفس قبيلة الجنرال المذبوح، لكن طباعهما كانت مختلفة اختلافاً تاماً، إذ كان يعلم أعباب بأن المذبوح شخص خطير لن يتردد في التضحية به، لكنه كان في أمس الحاجة إلى مظلة رسمية تساعده في مخططه. أما المذبوح بدوره فقد كان بحاجة أيضا إلى رجل مقدام وطموح، ما أجبرهما على التنسيق معا ليصبح بذلك شريكين في الانقلاب العسكري، في انتظار أن يختلي كل واحد منهما بالآخر من أجل تصفيته بعد نجاح الانقلاب. في ليلة موحشة من ليالي مايو، حيث كان سكون الثكنة العسكرية بأهرموم يخفي خلفه عاصفة من المؤامرات، حينما اجتمع قادة الانقلاب في غرفة معتمة يتناقلون الهمسات أكثر مما يتبادلون الكلمات. كان 14 من ماي 1971 قد حدد بدقة. لم يكن يوما عاديا، بل يوافق الذكرى السنوية لتأسيس القوات المسلحة الملكية، وهي مناسبة يشرف فيها الملك الحسن الثاني بنفسه على مناورات عسكرية تنظم سنويا بمدينة الحاجب. بالنسبة للمتآمرين لم يكن هذا مجرد احتفال، بل فرصة ذهبية لا تعوض.
وعلى الساعة 2 صباحا انطلقت الشاحنات العسكرية من الثكنة محملة بجنود صغار لم يدركوا أن وجوههم الشابة تساق نحو لحظة فاصلة في تاريخ البلاد. كانت الخطة محكمة، وهي اعتراض الموكب الملكي على الطريق نحو الحاجب، وأطلقوا النار لتحييد الحرس دون المساس بسيارة الملك، ثم القبض على الحسن الثاني حيا وعزله دون سفك دمه. انقلاب نظيف، أو هكذا ظنوا. كان المذبوح بحكم منصبه هو مهندس تعفيبات السلامة الخاصة بالملك، كان يعرف تفاصيل كل تحرك، كل خطوة، كل محطة، لكنه لم يحسب حسابا لدهاء من تربى في دهاليز السلطة. فقد طلب الحسن الثاني بخبرة لا تخطئ أن ترسل طائرتان مروحيتان في مقدمة الموكب لرصد أي حركة غير مألوفة. هذا القرار الملكي المفاجئ أربك الخطة برمتها. طائرات المراقبة حلقت فوق المسار، فاضطر المذبوح للامتثال خوفا من انكشاف الخطة قبل أوانها، وبذلك أجبر المتآمرون على تأجيل لحظة الصفر وفقدوا عنصر المباغتة. وبين سماء ترتقب وأرض تستعد للانفجار، كتب للانقلاب الأول أن يتعثر قبل أن يولد، لكن شرارته لم تنطفئ بعد. بعد أن تلاشى أمل المتآمرين في مباغتة الموكب الملكي على طريق الحاجب، لم تخمد نيران التمرد في صدورهم، بل اتقدت من جديد، تبحث عن فرصة جديدة، لحظة أكثر مثالية، وساحة أقل خطورة. كان الانقلاب الأول أشبه بطعنة في الهواء، غير أن السيوف لم تغمد بعد. في ظلال ذلك التوتر، أصدر الجنرال المذبوح أوامره إلى عبابه بأن يبقى في أقصى درجات التأهب، منتظرا فقط الإشارة، اللحظة التي يعاد فيها إطلاق الرهان على قلب النظام. كان شهر يونيو من عام 1971 يلوح في الأفق، حاملا معه مناسبة اعتقدها المتآمرون فرصة ذهبية لا تتقرر، عيد ميلاد الأمير الصغير مولاي رشيد، حيث قرر الملك الحسن أن يقيم الحفلة هذه المرة في مسبح خاص داخل القصر بصخيرات، وسط أجواء عائلية مغلقة. رأى عباب أن الظرف مناسب تماما، ولأجل ذلك وضع خطة تطويق دقيقة. تنطلق وحدات مدرسة أهرمومو ليلا بصمت تام لتحاصر المكان من كل الجهات، ومن ثم تتقدم نحو المسبح حيث تقام الحفلة وتبدأ ساعة الحسم. لكن قبل ذلك كان لابد لعبابو من أن يعرض الخطة على المذبوح، غير أن ما تلقاه لم يكن دعما، بل تحذيرا صارما ومباشرا. كان المذبوح يعرف القصر ويقرأ سيناريوهات الرعب كما يقرأ كتابا مفتوحا. قال له بصوت شديد الحزم: إنه مسبح مكشوف، قد يطلق أحدهم النار خطأ فتتحول الضربة الخاطفة إلى مجزلة مرعبة. ذعر المدعوين وحده كاف لإشعال الفوضى، وقد يستغل الملك اللحظة ويقلب المسرح لصالحه. كان التحليل قاسيا لكن منطقيا. أدرك المذبوح أن أي خطأ ولو بسيط يعني كارثة وطنية، لا انقلابا ناجحا. وأمام ذلك الواقع، وبين سيف التسرع ودرع التريث، قرر أن يؤجل التنفيذ مرة أخرى. الفرصة ضاعت، لكن اللعبة لم تنتهي. في صيف يوليوز عام 1971، وبينما كانت الشمس ترسل أشعتها الذهبية فوق قصر الإسخيرات، كان المغرب على موعد مع مناسبة ضخمة، عيد ميلاد الملك الحسن الثاني. القصر الملكي يتحول إلى مسرح فخم للاحتفال، والكل متأهب لحضوره من شخصيات وازنة ورجالات الدولة. في ذلك الحين كان الجنرال محمد المذبوح يقف على مفترق طرق، ترددا في تنفيذ الانقلاب خلال الحفل، فهو يدرك أن ذلك اليوم سيكون صاخبا بالحضور الأجنبي، وهو ما يجعل من اغتيال الملك وسط هذا الزخم مخاطرة كبرى قد تثير الفوضى الدولية. لكن أعبابه لم يكن ليرضى بالتراجع، وذلك أن هذه الفرصة لن تتكرر، والضباط الذين دربهم أوشكوا على التخرج. وبعد أسبوعين سيتبدد هذا الجيش، ولن يكون بالإمكان بعد ذلك انتظار سنوات لتدريب أفواج أخرى. هكذا أقنع الجنرال المذبوح وتنازل عن تردده. كان القرار قد اتخذ، وجرت آخر اللمسات في سرية قاتلة. كانت الخطة محاصرة القصر في الوقت الذي سيكون فيه الملك يلعب الجولف، وفي تلك الأثناء سوف يكون بمعزل عن ضيوفه بالملعب.
آنذاك سيعطى الجنرال المذبوح الضوء الأخضر لأعبابه لتطويق الملعب وإلقاء القبض على الملك. وبعد القبض عليه سيتم اقتياده تحت الحراسة المشددة إلى الإذاعة الوطنية وجعله يعلن استسلامه عبر التلعاز. وقد أكد المذبوح مرة أخرى على أعبابه عدم فتح النار إلا في حالة الخطر الحقيقي، وكل شيء يجب أن يتم بهدوء وبلا دماء. وفي فجر يوم السبت 10 من يوليوز 1971 انطلقت القافلة العسكرية. كانت الساعة تشير إلى 4 صباحاً حين تحركت الشاحنات المحملة بالجنود والضباط من مدرسة أهرمومو العسكرية. كان الجنود يجهلون تماماً أنهم ذاهبون لتنفيذ واحدة من أخطر الانقلابات في تاريخ المغرب المعاصر، انقلاب عسكري دموي. ومع اقتراب ساعة الحسم دب التردد في قلب المذبوح، فقد بدأ يشعر بأن الخطة تتجه إلى كارثة محتومة. إذ كيف يمكن السيطرة على هذا العدد الهائل من المدعوين دون أن تنفجر الأمور؟ ماذا لو سمعت رصاصة واحدة فقط؟ ذعر جماعي وفوضى، وربما نهاية دامية لأحلام التمرد. فكر المذبوح للحظة أن يؤجل كل شيء، أن يعيد الحسابات، لكنه كان قد دخل لعبة أكبر منه. كان أعبابه في المقابل يمضي في طريق لا عودة، لا تردد، لا خوف، بل إصرار عجيب على التنفيذ. كان هدفه أكبر من مجرد إسقاط الملك، كان يحلم بتجريد النظام من روحه، من سلطته، من رمزيته، وربما من وجوده. قرابة الساعة 8 صباحاً كان الجنرال محمد المذبوح بقصر الصخيرات يتفقد الترتيبات الأمنية ويسهلها إلى أعبابه. قام الملك بجولة وسط الضيوف واطلع على السجل الذهبي للمدعوين. وفي تلك الأثناء بدأ المذبوح بالقلق، لأن وقت الهجوم بدأ يقترب، ويفترض أن يكون الملك في ملعب الجولف. اقتربت ساعة الهجوم، والمذبوح لا يعلم إن كان الملك سيلعب الجولف أم لا. عند ذلك سأل المذبوح الملك قائلاً: سيدي، إذ كانت جلالتكم تريدون اللعب قبل 12 تحاشياً للتأخر عن موعد الغداء في 1:30. وأجابه الملك بأنه لا يرغب أن يكون متعجلاً من أجل افتتاح اللعب، وأنه سيلعب بعد الظهيرة حين يكون الجو أقل حرارة. عندها لم يجرؤ المذبوح على تكرار طلبه على الملك خشية إثارة الشكوك، لذلك انحنى أمام الملك باحترام بارد وانسحب. ومن أجل كسب بعض الوقت قرر تقديم موعد الغداء. انتهز المذبوح فرصة الازدحام ليذهب سراً مسرعاً بسيارته للقاء أعبابه الذي كان يتمركز ورجاله على بعد 5 كيلومترات من القصر. وقد أخبر المذبوح أعبابه الذي كان ينتظره في بداية الطريق بالتأجيل، لأن الملك لن يلعب الجولف، وطلب إليه الانتظار قليلاً، وأخبره بأنه سيعطيه الإشارة إذا لعب الملك الجولف بعد الغداء، وإلا سيتم تأجيل الخطة. عاد المذبوح إلى القصر سريعاً، وحينما رأى أعبابه أن الوقت يمر دون أن يتلقى أي اتصال بشأن العملية، قرر التحرك نحو القصر مباشرة، وقد أغمض عينيه عن كل تعليمات الجنرال المذبوح. لم يكن يعنيه حينها لا اتفاق سابق ولا تفاهم ضمني، لقد انفلت من قيوده وانطلق نحو القصر كمن يسابق الزمن، يتقدمه جنوده المدججون بالسلاح. كانت عيناه مشدودتين إلى بوابة القصر الحديدية، لا يرى أمامه سوى هدف واحد: السيطرة على مركز الحكم. اقترب أعباب من القصر متجاهلا ما اتفق عليه، وممزقا بصمت عنيف آخر خيوط التنسيق مع المذبوح. قام أعباب بتقسيم رجاله إلى مجموعتين، حيث اقتحمت المجموعة الأولى القصر من بابه الجنوبي، واندفعت بسرعة تحطم بطريقها كل الحواجز، وأمر رجاله بإطلاق النار مباشرة من دون تحديد هدف أو اتجاه، مما أدى إلى سقوط عشرات الضحايا، بينهم سفراء، ضباط، مغاربة، وأفراد من الضيوف المدنيين. تقول الشهادات إن بعض الجنود كانوا يطلقون النار ويصرخون: عاش الملك، في مفارقة مؤلمة تعكس جهلهم بحقيقة المهمة التي زجوا فيها. أما المجموعة الثانية فقد اقتحمت القصر من بابه الشمالي بقيادة شقيقه محمد أعبابه، ودخلت الشاحنات ووصلت ملعب الجولف، وبدأ الجنود بإطلاق النار. سادت الفوضى والرعب، البعض اختبأ تحت الطاولات، وآخرون قفزوا إلى البرك المائية، والبعض الآخر فر عبر النوافذ. الحفل الأرستقراطي تحول في دقائق إلى حمام دم.
ظن الضيوف الذين كانوا داخل باحة القصر في بداية الأمر أنها مجرد مناورات أو استعراض عسكري، إلا أن صوت العيارات النارية أصبح كثيفاً وعن قرب، وفجأة سقط رجل في باحة القصر صريعاً. عند ذلك نهض الملك وتساءل من أعطى الأمر بإطلاق النار، ثم اقتيد الملك بسرعة تجاه قاعة العرش ثم نحو ملحقاتها، إذ التجأ هو وعدد من الحكومة المغربية إلى المراحيض بما فيهم رئيس الوزراء أحمد العراقي ومحمد أفقير وغيرهم للاختباء هناك. كان أعباب يحمل بيده لائحة بأسماء المطلوبين، وعلى رأسهم الملك الذي اختفى عن الأنظار، فبدأت عمليات التفتيش في كل زاوية وفي كل غرفة. وفي خضم هذا الانهيار ظهر الجنرال المذبوح، وقد بدا عليه الاضطراب مما آلت إليه الأمور. اندفع داخل القصر مسرعا يبحث عن الملك، ووجد نفسه أمام أحد أبواب المراحيض. طرق الباب بقوة، فتح الباب ليظهر الملك الحسن الثاني بنفسه. رغم التوتر حافظ المذبوح على رباطة جأشه، وأخبر المذبوح الملك بالحقيقة الصادمة. رأيت أعباب بين المهاجمين، إنه من يقود الانقلاب. آنذاك اقترح المذبوح على الملك لقاء أعباب شخصيا للتفاوض، لكن الملك رفض رفضا قاطعا، وأمره بأن يحضره إليه. خرج المذبوح يبحث عن أعبابه، فوجده أخيرا بين جنوده، فواجهه بغضب مكبوت. لقد خالفت الاتفاق، لم يكن من المفترض إطلاق النار. في لحظة توتر حاول المذبوح تهدئة الوضع، مدعيا أن الملك استسلم وأقنع أعبابه بلقائه. لكن بعد ذلك أمر المذبوح الجنود بتفتيش المكان بحثا عن الملك، ما أثار غضب أعبابه الذي شعر بالخيانة. فقال له أعباب بحدة: أين هو؟ وعدتني أنني سأجده موثوقا. لقد خدعتني. أجابه المذبوح ببرود: بل أنت من خنت، لقد أفسدت كل شيء بإطلاقك النار، هذا لم يكن اتفاقنا. في تلك الأثناء نظر أعباب إلى المذبوح، وقد تملكه الغضب والشك. شعر أن المذبوح خرج عن السيطرة، بل وربما انقلب عليه، ومن دون تردد أمر ضابطين بإعدامه. نفذ الأمر في الحال، وسقط المذبوح صريعا برصاصة الغدر لا رصاصة العدو. بعد أن خف صوت الرصاص عاد أعباب بخطوات حذرة إلى داخل القصر يبحث عن الملك. جاب الممرات والغرف وراح يتفحص وجوه القتلى واحدا تلو الآخر، لعله يعثر بين ملامحهم على الملك أو أحد من حاشيته، لكن دون جدوى. في تلك اللحظة التقى بشقيقه محمد أعباب عند الجهة الشمالية، وأسند إليه مهمة البقاء في القصر والإشراف المباشر على العملية. عند 4:00 عصرا غادر أعباب نحو الرباط، متجها إلى القيادة العامة للقوات المسلحة. كانت المقاومة هناك وهية، فلم تمض دقائق حتى استسلم الجنود، وسقطت القيادة بين يديه بسهولة. من هناك أرسل قوة خاصة للسيطرة على وزارة الداخلية، فاستولوا عليها بسرعة، فيما تحرك الكولونيل أشلواطي مع مجموعة من التلاميذ ليستولي على مستودع الذخيرة. واصل أعباب تقدمه نحو الإذاعة والتلفزيون، وهناك واجه مقاومة طفيفة سرعان ما انهارت. كانت البناية تعج بالموظفين والفنانين، بينهم عبد الحليم حافظ الذي كان يسجل أغنية بمناسبة عيد ميلاد الملك. دخل أعباب إلى الإذاعة، ثم طلب من الملحن الضرير عبد السلام عامر إعلان خبر الانقلاب عبر الأثير، وهو ما تم بالفعل. بعدها انتقل إلى التلفزيون، حيث ألقى المذيع محمد بن ددوش بيانا مقتضبا أعلن فيه أن السلطة باتت بيد الجيش، داعيا المواطنين إلى الهدوء والحذر. عاد أعباب إلى القيادة العامة، حيث اجتمع بالضباط المشاركين في الانقلاب والذين انضموا لاحقا. بعد أن غادر محمد أعباب قصر صخيرات تحت إمرة أحد الضباط، توجه إلى القيادة العامة ليلتحق بشقيقه أعبابه، لكن الاستقبال كان بعيدا عن الود، فقد انفجر أعباب غضبا حين علم أن أخاه ترك القصر مخالفا أوامره المباشرة. في تلك الأثناء كان المشهد داخل قصر صخيرات على وشك أن ينقلب رأسا على عقب. عند 5:00 تقريبا عثر بعض الجنود على مجموعة من الأشخاص مختبئين في المراحيض، لم يتعرفوا على أي منهم، حتى أن الملك نفسه كان بينهم دون أن يدركوا هويته. أمر الجميع بالخروج رافعين أيديهم، ثم فتشوا واقتيدوا إلى خارج القصر، حيث أجلسوا أرضا تحت حراسة مشددة. بدأ التدقيق في وجوه الرهائن، وفجأة اقترب أحد الضباط من الملك، أمسك به وأجبره على النهوض، وأحاط به 6 جنود يسير بينهم ويداه مرفوعتان. يتقدمه الضابط:
لحظات بعدها دوى صوت رصاص، فظن الحاضرون أن الملك قد قتل، لكن الحقيقة كانت مختلفة. فالضابط الذي اقتاد الملك كان مضطربا ويده ترتجفان، فانطلقت الطلقات من رشاشه دون قصد. في تلك اللحظة تمالك الملك أعصابه وتقدم خطوة نحو الضابط قائلا بنبرة هادئة تخفي حزما: لماذا لا تقبل يدي؟ هل جننتم جميعا؟ أنتم جنود الجيش الملكي، أنتم أولادي. ارتبك الضابط وانحنى، ثم أخذ يقبل يد الملك، فيما انضم الجنود المحيطون به إلى المشهد يقبلون يديه بإجلال. عندها وقف الملك وسطهم، وبدأوا جميعا جنودا ومدنيين بتلاوة سورة الفاتحة في لحظة مهيبة، بينما كان القصر ما يزال يئن من مجزرة حصدت أكثر من 100 قتيل وخلفت نحو 200 جريح. ثم بعد ذلك وجه الملك الأمر إلى الجنرال محمد أوفقير بإنهاء تلك القضية، وعهد إليه بجميع السلطات المدنية والعسكرية. وفي الوقت ذاته أصدر الملك أوامره للجنرال محمد البشير البوهالي بالتحرك الفوري، فساق قواته ثم اندفع نحو الرباط في سباق مع الوقت لإخماد لهيب الانقلاب. وصل الجنرال البوهالي إلى مقر القيادة العليا، ترافقه وحدة التدخل السريع، لكن عند مدخل القيادة كانت هناك مواجهة قدرية تنتظره. خرج أعباب بوجهه المرهق، لكن عينيه تلمعان بصلابة لا تنكسر، وإلى جانبه مساعده أجودان شاف حروش عقا. وقف البوهالي في وجهه وصوته ينفجر كالرصاص: ماذا تفعل هنا أيها الحقير؟ أخرج فورا من القيادة. رد أعباب ببرود قاتل: أنا في مكاني، أنت من عليه المغادرة. تصلبت ملامح البوهالي وقال بنبرة حاسمة: سلم سلاحك أولا، وأمر رجالك بترك أسلحتهم، وإلا فلن ينجو أحد منكم. كان التوتر يتكثف في الهواء كدخان خانق حتى لحظة الانفجار. أصابع على الزناد، نظرات حادة، ثم انطلقت الرصاصات من كلا الجانبين في آن واحد. سقط البوهالي صريعا في اللحظة نفسها، بينما ترنح أعباب مصابا إصابة قاتلة، لكنها لم تسلبه أنفاسه بعد. ثم التفت إلى مساعده عقا وقال له: اقتلني. تردد عقا والارتباك يجمده للحظة، لكن أعباب أصر على قتله. وفي طلقة أخيرة أسدل الستار على حياة قائد الانقلاب. بموت أعبابه انهارت روح الانقلابيين كما ينهار جدار من الرمل تحت الموج. دبت الفوضى وتفرق مجلس قيادة الثورة. بعد ذلك ألقي القبض على كل جنرالات المتعاونين والتلاميذ الذين نجوا من الموت في خلال تلك المحاولة الانقلابية. وبأمر مباشر من الملك الحسن الثاني سيكتب فصل من أكثر فصول تاريخ المغرب رهبة وإثارة. 10 ضباط من خيرة الجيش، بينهم 4 جنرالات، اصطفوا أمام قدرهم المحتوم. وجوههم جامدة وعيونهم تتأرجح بين الكبرياء والانكسار، والريح الحارة تحمل غبار الصحراء كأنها رسائل موت مبكرة. في الساحة ارتفع صرير الحبال الخشنة وهي تربط على أعمدة صلبت عليها أجساد الضباط. أقدامهم تغوص في الرمل، وصدورهم تنتظر بقبول مر وابل الرصاص الذي سيفرغ فيه الرماة كل ما في مخازن أسلحتهم. اللحظة كانت مهيبة. الرماة مصطفون، أصابعهم على زناد، أنفاسهم ثقيلة، وعيونهم تلتقي للحظة مع عيون من كانوا بالأمس قادتهم. ثم جاء الأمر. انفجرت البنادق دفعة واحدة، وارتجت الساحة تحت وقع الرصاص. كان المشهد صادما، سابقة لم يعرفها المغاربة من قبل. لم يكتف الملك بالحسم في الخفاء، بل أصر أن يبث المشهد على شاشات التلفزيون حتى يشهد الجميع مصير من تجرأ على تحدي العرش. وهكذا دخلت اللقطة إلى بيوت الناس تحمل معها رسالة باردة واضحة: العرش لا يمس. لكن الدم الذي روي في تلك الساحة لم يطفئ نار الطموح التي تشتعل في صدور آخرين، بل كان وقودا جديدا. وفي الظلال كان رجل آخر يحكم خيوطه بصبر الصياد، ينتظر لحظته. إنه جنرال محمد أوفقير، الذي ستأتي ساعته ليخط بدمه ومحاولته الانقلابية الصفحة التالية من هذه الحكاية.